ربنا ألاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا ألاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان هي أنت للعينين ضي أنت عند الحاضرين أنت هادي وسفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي من به أبصرت دربي يا شفيع يا رسول الله يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت نور الله فجرا جئت بعد عسر يسرا ربنا ألاك قدرا يا إمام الأنبياء يا حبيبي يا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه